بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير. عملنا قرص يا جماعة وسندوتشات كده لللانش بوكس، حلوة قوي قوي، بطريقة حلوة وطريقة سهلة. ده كيلو دقيق يا جماعة طلع اكتر من 2 كيلو ونص قرص اهو. وبكل بساطة وعندك مكوناتها كلها. كوباية سمنة على كوباية زيت. يلا بينا نشوف الفيديو احنا عملناه ازاي. الفيديو جميل جدا ومش طويل وهيفيدك ان شاء الله. يلا نشوف احنا عملنا الحاجة الطرية في بيتنا دي ازاي. يلا يا حبايبي، واللي عجبه الفيديو حطوا له لايك واشترك في القناة عشان يوصلوا كل جديد. اختكم محمد. يلا نشوف احنا عملنا الجمال ده ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير. النهاردة هعمل حاجة حلوة قوي وسهلة ومكوناتها في البيت، وهتوفر عليكم كتير، بالذات ست البيت اللي عندها أطفال بيروحوا المدارس. هنعمل سندوتش اللانش بوكس في البيت. كل يوم تطلعي كده من الفريزر، هتعمليهم وتحطوهم في الفريزر، تطلعوهم قبلها بساعة كأنك مطلعاه من الفرن. عندنا ايه يا حبايبي؟ عندنا كيلو من الدقيق. كيلو من الدقيق يعني كيلو ناقص 100 جرام ولا حاجة. واللهم صل على سيدنا محمد وبارك لنا فيه. هنحط عليه حاجة بسيطة كده من الملح. تمام. وهنا هنحط يا حبايبي معلقة خميرة. معلقة خميرة كبيرة هرمية كده، معلقة خميرة اهي، عشان انا عايزهم يخمروا على قوي، عشان الجو بقى ساقع والجو بقى برد ومش هو عايز الحاجه تخمر قوي. وهنحط عليهم معلقه سكر، وهندوب دولت في شويه ميه دافيين. تمام. وهنا ايه، حطينا الملح على الدقيق اهو يا حبايبي. هنا هنحط كوبايه ميه دافيه اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. وهنقلبهم كده، نختبر الخميره. هنقلبهم كده مع الميه الدافيه بالجمال والحلاوه دي. هتعملي حاجه سخنه في بيتك وهتدفي بيتك، وحاجه جميله ما تشتريهاش من بره من الافران، وحاجه نضيفه بايدك. كده احنا دوبناهم ببعض اهو. هنسيبهم بقى ايه يختمروا، الخميره مع السكر. هنركنهم على جنب كده على ما نعجن اهو يا حبايبي. كده انا عندي كوبايه سمنه على زيت اهو، سيحتهم على بعض بس ما قدحتهمش، لا سخنتهم بس. كوبايه سمنه على زيت. هحطهم كده وهقلب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. هحط السمنه والزيت، نص كوبايه سمنه ونص كوبايه زيت على بعضهم كده، ميكس على بعضه كده. تمام. وكده وعندي كوبايه لبن. كوبايه اللبن هعجنها بقى يا جماعه، بس بعد طبعا ايه ما بسهم كده بالسمنه. هشيل المعلقه واعمل بايدي اهو يا حبايبي. كده انا بسيتهم كده، سقيتهم السمنه والزيت كده، خليتهم زي الرمله المبلوله اهو. بسيتهم بس كده. واما نحط بقى ونعجن ما نعجنش قوي، علشان خاطر ما تنشفش مننا، يا دوبك نلمها كده ببعضها يا حبايبي. وعندي هنا كوبايه لبن اهيت مسخناها مدفياها برضو عشان تبقى كل حاجه دافيه. هنا هحط الخميره الاول اهو، عشان نبقى احنا خدنا الخميره كلها ما سيبناش منها حاجه. وبعد كده تاخد لبن زي ما هي عايزه. تمام. هلفها اهي يا حبايبي كده، انا لفيتها كمان بالخميره اهو. هنحط بقى ايه اللبن زي ما تاخد لبن. اللبن غليها بقشطته بحاله اهو اهو، زي ما تاخد بقى لبن. هعجنها والفها باللبن كده وكل اللي فيها بقى، بس مش هعجن قوي، يا دوبك الفها اهي يا حبايبي. انا خلاص عجنتها اهوت. هنسيبها بقى تستريح شويه، وبعد كده نقطع معاك ونشوف هنعمل ايه وهنحشيها ايه. هنعملها سندوتش اللانش بوكس اهو يا حبايبي. طبعا معجونه بالسمنه وبالحبه اللبن، ما خدتش غير كوبايه الميه بس بتاعت الخميره، واكتر من كده ما فيش. هنسيبها تستريح شويه، وبعد ما تستريح هنقطعها ونشوف هنعمل فيها ايه اهي يا حبايبي. كده ريحتها 10 دقايق، وهنبدأ نقطعها بقى عشان خاطر نشكلها زي ما احنا عايزين. هبدأ اقطعها بقى يا حبايبي على الصينية كده اهوت. يعني مش هتبقى كبيرة قوي، هتبقى في الحجم ده كده، والفها حلو كده اهوت. وايه، واعملها كده اهو، كده اهو. تمام. هقطعها كلها
ونبدأ بقى ايه نبططها ونحط في الصاج بالطريقة الحلوة دي. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. كده اهو. هي شوف عجينتها سهلة وحلوة ازاي اهي، ارتاحت لما بقى تتبطط معاك تبقى جميلة اهي. اهي ما شاء الله، اللهم بارك، زي العسل. هقطعها كلها ونرجع لكم. اهو يا حبايبي انا قطعتهم، وهبدأ بقى ايه اريحهم شوية ونبدأ نشتغل نبطط فيهم. بعد ما قطعتهم كده هنريحهم شويه. على فكره يا جماعه الكيلو الدقيق بيطلع لك 2 كيلو من القرص اللي بتجيبها من الفرن، ودي حاجه في بيتك بنظافه، بكوبايه سمنه على زيت، بكيلو دقيق، بكوبايه واحده لبن. بتعملي حاجه في بيتك، تحطي قرصتين لعيلك في اللانش بوكس، تحط له 3، تحط له 4، تفطري بحاجه بكوبايه شاي بلبن، تعشي بالليل بكوبايه شاي بقرصه. حلوه قوي قوي وفي البيت وموفره وحلوه، جميلة جدا. وجربوا بالطريقة اللي انا عملت بها دي يا جماعة، والله العظيم ما هتندموا. هتعملوا حاجة نظيفة في بيتكم وجميلة. هسيبهم يرتاحوا شوية وبعد كده هنشوف هنبطط ازاي. اهو يا حبايبي الصاج اللي هخبز فيه، هنجيب واحدة كده وهنبططها بالطريقة الحلوة دي كده اهو. هنفردها فرد حلو كده عشان هنحشيها. هحشي حبة وهعمل حبة سادة. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. كده اهوت هنبططها حلو كده اهو، نفردها كويس علشان هنحشيها. هحشيها ايه بقى يا حبايبي؟ هحشيها جبنه من اللي هي ايه، الجبنه اللي هي الكريمه دي اهو كده اهو. هحشيها جبنه كده. طبعا عندك لانشون عايز تحشيها بيها، عندك جبنه رومي، بسطرمه، الحشوه اللي تعجبك احشيها بيها. وهنعملها كده بالطريقه الحلوه دي كده. تمام. هتبقى عندنا قرصة ومحشية بالطريقة الحلوة دي. تمام. نعمل كمان واحدة عشان حبايبي يبقوا عارفين انا عملت ايه بالطريقة دي. هنبطط كمان واحدة كده اهوت ونفردها حلو ونحشيها زي ما انت عايزة الحشوة اللي عندك اعمليه. عندك جبنة رومي دي دي جبنة كريمة يا جماعة، من اللي هي الجبنة الكريمة دي اهي. تمام. هتبقى القرصة محشية مغمسة نفسها. لو حطيتي منها لابنك رايح المدرسة مش عايزة غموس معاه خالص ولا عايزة اي حاجة. كده اهو بالطريقة الحلوة دي يا حبايبي. هكمل كل الصاج، هنحشي شوية ونبطش ونعمل شوية سادة، وزي ما انت عايزة اعملي. انا بوريك الطريقة وزي ما انت عايزة. والكيلو دي يا جماعة بيطلع 2 كيلو من القرص، يعني فايدة كبيرة جدا جدا في بيتك. حاجة حلوة قوي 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 في بيتك. واللي هعملها سادة بس هبططها كده واحطها. تمام اهو. طبعا كده ممكن ايه تدهني وشها بيض وترش عليها حبة البركة او سمسم اللي انت عايزاه. يا ترش حبة البركة يا سمسم، تهني وشها بس بيض معمول بمعلقة لبن، وتهني وشها وحط في الفرن. هيطلع لك احلى قرص ان شاء الله. هنحطها في الفرن وهتشوفيها. هكمل الصاج وارجع لكم بالطريقة دي. هكمل الصاج يا حبايبي عشان ما اطولش عليكم الفيديو، اقصر شوية عشان الفيديو ما يبقاش طويل. هكمل الصاج بالطريقة دي وارجع لكم. يا حبايبي انا خلصتهم كده تبطيطه همت. بصوا كده كده دولت محشيين، وعملت شويه ساده. بسم الله ما شاء الله. كيلو دقيق يا جماعه بيطلع كتير جدا الحمد لله. بيطلع ما شاء الله بالاتنين كيلو. تجيبوهم من الفرن الكيلو ب50 و60 جنيه، بكوبايه سمنه على زيت في بيتك براحتك. وبتعملي حاجه نضيفه لاولادك كده. بطاطنا دولت الساده ودولت المحشي. حلو قوي قوي قوي. هسيبهم يستريحوا 10 دقايق ولا ربع ساعة وبعدين ادخلهم الفرن. وبعد ما يطلعوا من الفرن نشوفهم كده بقى. انا هدهن وشهم بايه؟ بالفرشة كده، يا اما ببيض يا اما بلبن سادة يا اما باي حاجة عندك. عايزة تدهني باي حاجة، ممكن تحط معلقة قرفة على معلقة مية وتدهني وشهم، بتخلي ريحتها حلوة. اللي انت عايزاه اعمليه، دي في ايدك. وتحط في الفرن بس بعد 10 دقايق على ما يخمروا شوية بالطريقة الحلوة دي يا حبايبي. كده بططناهم اهمت ويطلعوا من الفرن ان شاء رب العالمين. ونشوفهم بقى باذن الله. وبالف هنا يا حبايبي. انا بقدرش اصور كتير علشان ما اطولش الفيديو عليكم، بحاول اختصر يعني، بس بوريكم خطوه بخطوه. وبالف هنا يا حبايبي. دي محشيه لاولادك زي ما انت عايزه احشيها احشيها. احشي القرص زي ما انت عايزه لاولادك لللانش بوكس. تحط العيل مغمسه نفسها، فيها كل الايدام، فيها كل حاجه حلوه زي الفل. احشيها جبنه رومي، احشيها بسطرمه، لانشون، احشيها زي ما انت عايزه.
زي ما انت عايزه احشي. هتطلع لك حاجه جميله جدا لاولادك، وبالف هنا هيشكروها لك جدا. والكيلو الدقيق يا جماعه بيطلع لك 2 كيلو، بتجيبوهم ب 120 جنيه وب 100 جنيه، والاسعار اللي احنا بنسمعها دي. لا، كيلو دي ب 20 جنيه في بيتك هتعملي ويبقى بيتك فيها عمار كده، وفي حاجه حلوه، بيتك فيه الخير. وبألف هنا يا حبايبي، بألف هنا. يلا ندخل الفرن بقى ونوريه لكم. اهو يا حبايبي، خلاص انا خبزتهم، بسم الله ما شاء الله، زي العسل يا جماعه. المحشيه والساده زي السكر، ما شاء الله. شفت الكيلو دي عمل قد ايه يا جماعه؟ لا والله ما توزنوهم اكتر من 2 كيلو. ما شاء الله، وفي نظافة في بيتك وبراحتك، عاملة بنظافة، عاملة حاجتك بإيدك، وزي العسل. أحسن ما تروحي تجيبي من الفرن الكيلو ب50 و60 جنيه، ملهاش أي لازمة. لو حطيتي من ده لابنك 2 3 في اللانش بوكس، يا دوبك هياكلهم محشيين جبنة وزي العسل. حلوين قوي قوي قوي. وبألف هنا يا حبايب. اللي يعجبه الفيديو يحط له لايك واشترك في القناة عشان يوصلوا كل جديد. عملناهم بكل سهولة، والله ما خدوا ثانية يا جماعة، والله ما خدوا ثانية. كيلو دقيق وبتخلي في بيتك الخير والبركة، والفرن يولع وتحس ان انت بيتك فيه خير كده. في ثانية بتعمليهم لولادك. وبألف هنا يا حبايبي، ما شاء الله، شوف مالين الدنيا ازاي. كيلو واحد دقيق لو عملت 2 كيلو ما شاء الله هيملك طبق كبير خالص. وبألف هنا يا حبايبي، والعجول الفيديو حطوا اللايك واشترك في القناة عشان يوصلوا كل جديد. حلوين أوي وطريين وجمال جمال جمال. وبألف هنا يا حبايبي، يلا اشوفكم ان شاء الله بمشيئة الرحمن فيديو جديد بإذن الله. مع ألف سلامة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.